لو حابب مراتك او خطيبتك يقولولك على طول يا بيبي، هات لهم هريسة بالسمنة البلدي من عند العصافيري في محرم بمحطة مصر. موجود ومعروف. البوريك عنده جواه جبنة او عجوة، يتاكل على الصبح مع كوباية شاي بحليب على الريق. عصافيري من 1932، معروف المكان، فرع واحد، والزباين بسم الله ما شاء الله واقفة عنده بالطابور. عنده الشمسية وعنده كمان الجلاش محشي جامد، غير بقى المعمول اللي فوق، والبوريك بجميع انواعه موجود عنده، وكمان بقسماطات اللي انتوا بتحبوها. العصافيري فعلا يا جماعة، انا لما روحت عنده كلت البوريك ده بالذات، فتحته وقرمشته مع شويه شاي بحليب، جابها لي الكوبايه من بره، وبقيت مبسوط جدا وبتدوب دوبان. وكمان الهريسه عنده ساده او بالبندق، ما اقولكمش على جمالها. روحوا جيبوا وهتلاقوا السعر كويس، والسمنه بيغرقها كده رايح جاي كل شويه، تحس ان لاقي كده السمنه البلدي. شوفوا التقطيعه مسطره، وحاجه بقى ما اقولكمش على جمالها. اسكندرية يعني الحب والجمال والهريسة، اول ناس عملوها على مستوى جمهورية مصر العربية. الراجل ده شغال شغل كويس. نعم. كان بيفتح في ميعاد ويقفل في ميعاد مظبوط، وزي ما حضرتك شايف من سنة 32 شغال، ما فكرش يفتح فرع تاني. نعم. ايه الحكمة في كده بقى؟ انا عايز اعرف. الحكمة ان هو يفضل زي ما هو على نفس الثبات، ان هو ايوه، ولو فتح كذا فرع ممكن يقع في فرع منه، لو فتح كذا فرع ممكن يقع في فرع. لا والله النجاح مضمون بامر الله. لان هو ليه جماهيريه غير طبيعيه، ليه جماهيريه غير طبيعيه، ومهما هتاكل ومهما هتلف مش هتدوق الطعم ده في اي حته تانيه. حبيبي يا حبيبي. حبيبي تؤمرني بحاجه يا باشا؟ ربنا. انت منين اصلا من اسكندرية؟ انا اساسا اصلا من اسكندريه، من كرموز، ايوه كرموز. من عند عمود السواري. اهلا وسهلا بحضرتك. تيجي بقى نعمل معاكم اي واجب. انا زيد مش بجد والله. شكرا. انت فاهم، انت اسكندراني هتلاقيك عارف ان حبيبي حبيبي. والله نعمل معاكم واجب. شكرا. ماشي يا باشا. عصافيري الناس دي من اقدم المحلات اللي موجوده في اسكندريه في الحلويات. كل حاجه موجوده عندهم، من اول الهريسه وبيعملوها بالسمنه البلدي والمكسرات لغايه طبعا البوريك. وعندهم هنا المعمول وشكله بيدوب في قلب البق. يعني بصوا حضراتكم كميه الحاجات اللي جواه والحشو عامل ازاي. طبعا الطعم هيكون في منتهى الجمال، والواحد يقول بسم الله الرحمن الرحيم. طعم انا اول مره في حياتي ادوق، ما دقتوش. فلو انا قعدت اوصف لكم الوصف مش هيبقى زي الطعم اللي انتوا هتيجوا تاكلوه. في طبعا حاجات تانية عنده وحاجات مميزه جدا، تعالوا حضراتكم. بخلاف ان هو بسم الله ما شاء الله عنده الحاجات دي. في بقى هنا موجود حاجات تانية كتير جدا زي البسكوتات. الحاجه دي اسمها دي اسمها الشمسيه، عباره عن بسكويت من فوق، ومن هنا عليها كريمه اللوز اماريت سوداني، يعني شبه بتعملوه نفس فكره اللوز، نفس الفكره بس ده ده سوداني. سوداني. هي ليه مسميه شمسيه؟ علشان يعني شبه الشمسيه اللي هي البسكوته، وعليها من فوق اللي هي الطاقيه بتاعتها. ايوه شبيهه للشمسيه، عشان كده اسمها شمسيه. طبعا من فوق هتبقى طريه طبعا، بس افضل حاجه تتشرب تتاكل مع حليب، صح؟ مع حليب او كوبايه شاي بلبن مثلا، ايوه. او كوبايه شاي ساده زي ما انت بتحب. زي ما ليه ذوق طبعا. طبعا انا عن نفسي في الفطار يعني ممتاز. طبعا قول بسم الله الرحمن الرحيم. دي ما حدش بيعملها غير يعني انت لو رحت اي محل منتجاتنا يعني بفضل الله كل منتجاتنا احنا ما فيش حد بيعملها غير العصافير. زبوننا يعني زي ما بقول لك من المحيط للخليج. بالظبط. من 1932 المحل، من 1932 وهنا في محطه مصر محطه مصر. زي ما هو، ما جاش فروع ثانيه، الفرع ده بس. فرع واحد بالظبط. بس. طعمها مميز جدا، يعني حتى كمان مش دسمه، يعني هاديه خفيفه جدا لايت. طيب احنا كده نركن دي هنا جنب اختها ونخش بقى الجلاش. الجلاش عندك يعني بسم الله ما شاء الله
الواحد كده يحس ان هو عامل زي الساندوتش. ها؟ دي بقى يعني ده اه. بيقول لك لو راجل كل لو راجل كل ده جلاش حشو حجازيه. ايوه. دي بقى دسمه، اللي هو الناس اللي بتحب الاكل اللي هي ايه، يعني لو فطرت فطار مثلا تبدا انا عايز لغايه الغدا. ايوه. دي من ضمن دي بقى من ضمن الانواع اللي هي دي سعرها كام حضرتك؟ دي سعرها 7 جنيه. نعم؟ 7 جنيه دي كلها 7 جنيه؟ جلاش حشو حجازيه. دي بسم الله ما شاء الله ده اكتر من كده بجد. احنا هنا اسعارنا يعني يعتبر اللي هي الاسعار اللي هي المتوسط. نعم. عصافير المعروف دايما اسعاره يعني اللي هي ايه يعني الغالب الاسعار المتوسطه مش نعم. الاسعار العاليه. بس الطعم كمان بيبقى جامد جدا. انا 3 ايام باجي لك كل يوم وادوق كل يوم حاجه، واول لما قلت ان الحاجه تمام وهو الطعم واحد قلت والله اصور. بس انا دي بتتاكل كده ازاي دي؟ بس هنقول بسم الله. انا وقعت قد ادوب من فرز اللذات. ايه الجمال ده يا عم؟ محطة الرمل ولا محطة مصر؟ محطة مصر. نيجي هنا شارع محرم بيه على الترام بالظبط كده. على طول نلاقي 7 شارع محرم بيه. 7 شارع محرم بيه قدام محطة القطر على طول. قدام. يعني ممكن يجي من القاهرة يجي ياكل ويرجع. بالظبط كده. أي محافظة. كده هو اسم حضرتك يا فندم؟ محمد. شرفت بيك يا أستاذ محمد. كل سنة وأنتم طيبين. نورتنا. ومواعيد العمل بقى من كام لكام؟ من 8 الصبح ل 11 مساء ان شاء الله. ربنا يديك الصحة الله يكرمك. وربنا يديك الصحة كمان. وأحلى حاجة اسكندرية بلد السحر والجمال. نورتنا. حبيبي يا فندم. الله يكرمك. شكرا.